السلام عليكم شباب. ندوزو نكملو لا سيري ديال لي زيكزارسيس ديالنا كونسيرنون لو شابيتر ديال لي سيستيم اسيرفي وندوزو لابليكاسيون نيميرو 7 وكيفاش غادي نجاوبو عليه. دونك برومييرمون cherche à calculer la fonction de transfert du système. كيفاش غادي نديرو؟ قلنا توجور كو بور لا فونكسيون ترانسفير سوا غادي ندير واحد لا ميثود اللي هي الجبريك كونابليكو لي فورمول اللي شفناها، ولا غادي ندير واحد لا ميثود اللي هي شيماتيك، يعني كل حاجه غادي نعوضها ب ليكيفالونس ديالها في الشيما ديالها. دونك نجيو نشوفو هنا شنو عندي مزيان. اونطري سورتي، دونك جوج لي كومباراتور عندي دي بلوك H1 jusqu'à H6. دونك هاد جوج ils sont en cascade، هاد جوج ils sont en cascade، مي عندي واحد لو بوين هنا كي فا كريي ان بروبليم. دونك هاد لو بوين هذا ميمكنش نجي ندير نفس لا ميثود هنا اللي غادي ندير هنا، غادي ندير بحال هنا. إلا لاحظتو في الكور ديالنا، يعني إلا كان اون كاسكاد نقدر ندير H1 فوا H2، مي هنايا ما نقدرش ندير H3 فوا H4. بوركوا؟ باسكو عندي هاد لو بوين هذا، يعني لو سينيال ديليفري من H3 فيغ H4 ماشي هو لو ميم إلا كان هاد لو بوين. يعني إلا كان هاد لو بوين، هاد لو سينيال تيمشي للفوق هنايا و تيمشي لهنايا. دونك لاحظوا معايا مزيان، هاد لو سينيال اللي مشى للفوق غادي يمشي فيغ لو كومباراتور، ومن بعد غادي اجي على هاد لا كونسين. يعني هاد لو بوين هذا الي اش، يعني هاد لا فالور ديال هاد لو سينيال ديليفري بارابور لينا الي بروبورسيونيل لهاد H3 وهاد لو سينيال اللي كاين هنا. دونك شنو غادي يطرا ليا باش نيفيتي انا هاد لو بروبليم؟ يعني باش نحصل على واحد لا بوكل كي فيرمي، شنو غادي ندير؟ الفو اليميني هاد لو بوين. كيفاش اليميني هاد لو بوين؟ ما نشوفوش هنايا مازال. هاد لو بوين خاصني نديبلاسي. فين غادي نديبلاسي باغ اكزومبل لهاد لا بارتي، نجيبو لهاد لا بارتي ولا نجيبو لهاد لا بارتي بحال. دونك البلي سامبل هو نجيبوه لهاد لا بارتي هادي، نجيبوه على برا باش تكون عندي واحد لا بوكل كي فيرمي هنايا، واحد الكاسكاد، وفي لا توتاليتي غتكون عندك واحد لا بوكل كي فيرمي. برومييرمون خاصني نعرف ليكواسيون اللي غيعطيني. الا سميت هنا ايبسيلون، علاش غنحصل في الفوق هنا؟ يعني لو سينيال سي ايبسيلون فوا H3 هو اللي غادي يدخل لها بوكل H5، وغادي نحصل هنايا ايبسيلون فوا H3 فوا H5. مزيان. دونك باش ندير لا سامبليفيكاسيون غنخليه لتحت كيما هو، ما غاديش نموديفي، جيست جو في ديبلاسي هاد لو بوين فيغ هنايا. مزيان، يعني هاد لو بوين غادي نجيبو لهاد لا بارتي هادي. مزيان، لاحظوا معايا مزيان، لونطري لا دو كومباراتور هي ايبسيلون فوا H3 فوا H5. خاص حتى في هاد لو ديبلاسمون هاد لونطري تكون لا ميم، يعني نلقى فيها ايبسيلون فوا H3 فوا H5. نجي نفيريفي انا فاش درت لو ديبلاسمون الياتوار بحال هكا شنو غادي يطرا. لاحظ معايا مزيان، توجور ايبسيلون ديالي علاش غادي نحصل هنايا. لاحظ ايبسيلون فوا H3 فوا H4 هي اللي غتطلع لفوقها، ايبسيلون فوا H3 فوا H4 هي اللي غتطلع لفوق. مزيان، هي اللي غتدخل لهاد لا بوكل. وديك الساعات شنو هاد لا فاش غتدخل لهاد لا بوكل هادي غنحصل على هنايا في لونطري ديال الكومباراتور ايبسيلون فوا H3 فوا H4 فوا H5. دونك البروبليم اللي عندي هنايا ماشي نفس ليكواسيون. دونك عندي واحد H4 زايده. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نسيبريمي هاد H4، سوا بغيتي دير هنا سوا بغيتي دير هنا. دونك الا درنا هنا كمثال، فاش درنا واحد ديال H4 دونك اوتوماتيكمون من هنا جو في سيبريمي ديك H4، وهنا علاش غادي نحصل على لو ميم سينيال ديالي. وغادي نقول علاش هذاك البروبليم اللي كان عندي في الوسط ديال لا بوكل فيرمي وما نقدرش نحسب لا فونكسيون ترانسفير ديالها سولون لا فورمول دو بلاك. مزيان، دونك دابا شنو غادي ندير؟ دابا غادي نمشي ندير الكالكول. دونك هنا قلنا عندي فورمول جوج لي بوكل كي سون اون كاسكاد. شفنا في الكور ان الا كانوا اون كاسكاد يعني كندير H1 فوا H2 اوتوماتيكمون هذه غتكون عندي H1 فوا H2. مزيان، الا مشينا هنا غتلاحظوا ان كاين عندي واحد لا بوكل كي فيرمي. دونك سيتي بوكل كي فيرمي لا شين ديريكت ولا شين دو روتور. دونك شحال غتساوي سولون لا فورمول دو بلاك لا ترانسميتونس دين بوكل فيرمي سي لا ترانسميتونس دو لا شين ديريكت مقسوم على 1 زائد لا ترانسميتونس دو لا بوكل اوفيرت. دونك اوتوماتيكمون غتعطيني H3 فوا H4 على 1 زائد H3 فوا H4 فوا H6. مزيان، اش بقى ليا دابا؟ درت هاد الجوج، دونك بقى لي هاد الفوقاني. دونك هنا عاوتاني نفس الحاجه، دو بوكل كي سون اون كاسكاد ou bien اون سيري. دونك هذا مضروب في هذا اوتوماتيكمون علاش غنحصل H5 فوا H4. دونك ابارتيغ ديال هاد ليكواسيون هادي وبين هاد الشيما بلوك اللي حصلت عليها دابا نقدر نكالكولي لا فورمول ديالي. وإلا لاحظتوا معايا مزيان، هنا عندي كومباراتور
دونك البلوك الاول البلوك الثاني ثم عندي لا بريز ديال اس دو تي فيغ الكومباراتور. دونك سيتي اون بوكل كي فيرمي. دونك لا ترانسميتونس دو لا شين ديريكت مقسمة على واحد زائد لا ترانسميتونس دو لا بوكل كي اوفيرت. دونك علاش غنحصل على هذا مضروب في هذا مقسوم على واحد زائد هذا مضروب في هذا مضروب في هذا. دونك H1 H2 H3 H4 مقسوم على واحد زائد H3 H4 H6. لو تو مقسوم على واحد زائد H1 H2 H3 H4 ها هي مقسوم على واحد زائد H3 H4 H6 مضروبة في H5 إلى H4. وغادي ندير لها سامبليفيكاسيون. يعني شنو؟ يعني لاحظ هنا H4 غادي نختزل بها هنايا، يعني هاد الضرب غير ديال هاد الجوج ماشي ديال لو ان. دونك هادي غنختزل بها غتبقى عندي H1 H2 H3 H5. من بعد غادي ندير توحيد المقام ما بينها وبين واحد وغادي نختزل بها في الاخر غادي نلقى لا فورميل ديالي على هاد الطريقه. دونك ليكواسيون ديال لو سيستيم ديالنا كامل هي شنو؟ H1 H2 H3 H4 مقسوم على واحد زائد H1 H2 H3 H5 زائد H3 H4 H6. جيسبر تكونوا تفهموا. et à la prochaine fois ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.